انا امي يتمت جهالة يا مجرمه، يتمت جهالة. هذا عشيق ابو شعر اللي وياها. حد ولج وش اخوي حد وكتبتيه. ايش اخذت؟ ايش حصلت؟ ليش وعدتك؟ تتزوجها؟ تتزوجها وعدتك؟ ما فكرت باهلك؟ ما فكرت بامك وغيرها وغيرها؟ لو انت المقتول، لو اخوك المقتول تقبل؟ لا لا، تحت الامير الشمري ابونا واخونا ينصفنا. هاي باعدامها نطالب باعدامها. اريد سيد الشيعة السوداني اعدام اعدام. يما ضيعت شاب شاب شاب. طبيت جوا، هي الغرفة مالتهم الثانية مال. الغرفة مالتهم مال النوم؟ نعم سيدي. وصلت البيت، شنو الاتفاق كان انت وياها من راسلتك؟ بين طبه قلت له سيدي. شلون طبت؟ منين طبت؟ سيدي طبيت، هي لقيتها فاتحت لي الباب، فتحت الباب كميت يعني فتحته. ايه. طبيت لقيته نايم سيدي. وين لقيته نايم؟ بالهول يعني بالغرفة. بالهول، ايش سويت؟ سيدي رميت طلقتين والثالثة طفرت يعني بشرتها رميتها، ما طاحت فيه ما اعرف سيدي. الثالثة؟ طفرت يعني بديرتي. ايه. سمعت باب الشارع. هي وين كانت؟ سيدي بالغرفة جوا. غرفة جوا كانت نعم موجودة. سيدي. جيت ورحت ملثم. جيت ورحت ملثم. نعم سيدي. شنو اللثام كان اللي انت لابسه؟ اخضر سيدي. اخضر؟ نعم سيدي. تندمت على قتلته بس ورا ما قتلته. ندمت بعد ما قتلته. قلت هذا الشيء الوحيد اللي يخلصنا. شيء خلصك الوحيد. إيه. هاي المشاكل اللي تحصل بين الزوجة وزوجها مشاكل عائلية، هل تؤدي إلى قتل إنسان ويتم أطفاله اللي موجودين ثلاثة؟ اتفقت أنت وياه أني يخلصك، والخلاص هو شنو هو؟ الخلاص اللي يخلصك بيه؟ القتلة. القتل. اي سيدي. قتلينه. شلون خططتوا بيا يوم وشلون اتصلتي بيه؟ هو قبلها بيوم خابرني قال لي باكر يمكن انا راح اجي اقتله. بعدين قال لي لا، قال لي ما لك شغل، انا مرتب الامور كلها. مرتب الامور كلها. أي. انت شلون صار الاتفاق وشلون تهيئين له اللي سويتيه اللي موجود بفاتك الابتدائية والقضايا؟ سيدي انا كل شيء ما سويت، بس فتحت له الباب. اول ما طبينا نمنا قال فتح الباب وعوفي، عفت السرقة يعني. هاي شلون اتصلت بيه؟ دزيتي له رسالة؟ رسالة. دزيتي له رسالة. اي سيدي هو دز من رسالة. تليفونك؟ اي. التليفونه. اي سيدي. ايش قلتي له؟ قلتي له؟ هو دز رسالة قال اذا نام إيه. تريدون تنامون بس عوف الباب مفتوح. نام بس زوجك؟ السرقي. نام زوجك؟ إيه. اطفالك موجودين وين؟ يمنا اللي غاد نايمين. نايمين بنفس الغرفة؟ اي بس الصغيرة بحضنه. صغيرة بحضنك. اي سيدي. اللي عمرها 3 سنوات. اي. ما تبادر ذهنك ان هاي راح تصير يتيمة؟ جاوبيني. ساعتها كل شيء ما فكر السيد. ساعة فكرتي بالخلاص تقتلونه. اول بداية دزيت له رسالة انا اتصلت. دزيتي له رسالة إيه، واتصلتي. نعم، ايش قلتي له؟ قلت له نام. نام، فتح الباب. ايه. شفتيه؟ انا انفتح الباب. إيه. طب شفت يعني خياله ظلمه احنا. ايه. شفت خياله خفت، شلت بنتي بحضنه وركضت بالغرفة. ركضت بالغرفة الثانية اللي هي موجودة داخل الغرفة اللي اسمها. غرفة ببطن غرفة. غرفة ببطن غرفة. اي سيدي. شلون قتله هو؟ سمع الصوت الرمي. سمعتي صوت الرمي؟ اي. انت ايش سويتي؟ شغلت القلوب وباوعت شفته وطلعت بالشارع سريع. من شفتي مضروب براسه؟ طلعتي للشارع. ايش قلتي لهم؟ ظليت اصيح. شنو يعني صحيح؟ بس اصرخ ولحقوا لي لحقوا لي. اطفالك وين؟ نايمين كانوا وقعدوا على الصوت. لا وين بيا غرفة نايمين؟ هم يمنا سيدي بس اللي غاد من عندنا. يمك بنفس الغرفة إيه، اللي هو إيه، ابوهم. إيه، بس اللي غاد. هنا موجودين مو؟ إيه. من قعدوا وسمعوا الصوت صار بيهم الاطفال. قاموا يبكون. يبكون؟ ما اجت فتي على ببالك يعني تدرين شنو هذا ابنك مو عزيز عليك؟ يعني ويبكي وابوه دم مو؟ إيه سيدي. وبراسه مضروب. إيه. شكر وتقدير واحترام إلى مجلس القضاء الأعلى وإلى محكمة الشعب وإلى الأخ وزير الداخلية عبد الأمير الشمري.